الممشى السياحي الجديد لمدينة الغردقة. سياحي بمدينة الغردقة في إطار تطوير مشروع الصورة الذهنية والبصرية للمدينة. في البداية احنا حابين نعرف على حضراتكم مشروع تطوير الصورة الذهنية والبصرية ومبادرات الفوز في مدينة الغردقة لتطويرها كأحد المقاصد السياحية اللي موجودة بتنافس حاليا عالميا، وطبعا ده يمكن اللي ظهر في السنوات الأخيرة بتطور الغردقة وارتفاع